اللهم مسك جمعهم، اللهم تقليل ديارهم، اللهم سدد حملهم، اللهم فرج بلادهم، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم، واجعل اللهم آمنة مطمئنة سائر بلاد المسلمين على سائر بنغلاديش، واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الهداة والهداة والمسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. সবাই কয়েকবার ইস্তিগফার এবং দরুদ করি। اللهم صل على سيدنا ونبينا شفيعنا وحبيبنا مولانا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وذريته وأهل بيته أجمعين. اللهم صل على صلاة تاما وسلاما تاما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشهيدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا